السلام عليكم. مرحبا بكم معنا اليوم في الحصة الثانية من التكوين ديالنا اللي كنقدموه في إطار ان كور بوغ ان انتربرونور واللي كيقدمو البرنامج إبداع. الحصة ديالنا هي الحصة الثانية اللي الموضوع ديالها هو création d'une entreprise au Maroc. سارل كوم تيب. غادي نحاولوا نشوفوا ان شاء الله لو موديل ديال سارل لانه كاينين بزاف ديال انواع الشركات في المغرب، ولكن غادي نحاولوا نقتصروا على سارل اللي هي واحد لو موديل اللي كيتجهوا ليها بزاف المقاولين. ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا اليوم لا ديفينيسيون ديال سارل، يعني شنو هي شركه سارل. نحاولوا نشوفوا لي زافونتاج ديالها، لو ريجيم فيسكال ديالها، ولي زيتاب ديال لا كرياسيون ديالها الا بغينا ننشئوها ان شاء الله. شنو هي سارل؟ سارل هي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، او لا ما يعرف شركه ذات مسؤوليه محدوده. ممكن انه نشوفوا جوج الانواع ديال سارل، سواء كنشوفوا سارل اللي تيكونوا فيها ديزاسوسي ولا شركاء، ولا غادي نشوفوا سارل اسوسي اونيك، يعني تيكون فيها واحد الشخص. هاد الشركه هذه هي شركه بطبيعه الحال كتكون تجاريه، واللي كنعترفوا بها من نهار كتاخذ لو ريجستر دو كوميرس ديالها. لي زافونتاج ديال سارل، اول حاجه انه فاش كنبغيو نكريو شركه ديال سارل يعني ما كنحتاجوش واحد لو كابيتال، يعني ممكن من النهار الاول ننشئها بدون ما نحط واحد راس المال. لو بلوكاج كما قلنا ديال هذا الكابيتال ما تيكونش ضروري الا في حاله واحده، فاش كنفوتو في الكابيتال 100,000 درهم، انا داك كيخصنا نحطو هذاك لو كابيتال في ان كونط بانكير. لا ريسبونسابيلتي ديال لي زاسوسيي ديال في الشركه ديال سارل كتكون محدوده ولا مقتصره فقط في حدود لي زابور باش كيكونوا مساهمين بها. كما قلنا انه سارل ممكن تكريا من طرف شخص واحد، وانا ذاك كتسمى سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي ا اسوسي اونيك. لو كونترول ديال شركه سارل ما تيكونش عندنا باغ ان كوميسير دو كونت الا في الحاله فاش كنفوتو 50 مليون د الدرهم في لو شيفر دافير ولا في رقم المعاملات ديالها. من طبيعه الحال انه الشركه ديال سارل كتعطي واحد لافونتاج للمسير ديالها، انه ممكن يستفد من لو ريجيم سوسيال او لا الضمان الاجتماعي. لو ريجيم فيسكال ديال سارل، غادي نحاولوا نشوفوا لي باغيم اللي حطات الضريبه على سارل في هذا الخصوص. فاش كنقول لامبو سيغ سوسيتي هو كنقولوا الضريبه على الشركه، يعني كتكون عندنا واحد الضريبه كنخلصوها في حاله ما الشركه دخلت واحد المجموعه ديال الارباح، كنخلصوا ما يقارب 10% في حاله ما تيكون الربح الصافي ديال الشركه من 0 درهم حتى 300 ألف درهم، يعني حتى 30 مليون. في هذه الحالة كيخصنا نخلصوا منه 10%. في حالة ما تيكون عندنا من 30 مليون ودرهم حتى 100 مليون كيخصنا نخلصوا عليها 20%. البريم الثالث اللي هو 30%، في هذه الحالة كنخلصوه فاش كتكون عندنا 100 مليون ودرهم حتى 500 مليون. والبريم الرابع اللي هو 31% فاش تيكون عندنا هذاك الربح صافي اكثر من 500 مليون. والبريم الخامس اللي هو 37% هو كيتعطى ولا كيتطبق على الشركات ديال الكريدي ولا ديال لي زاسيورونس. هنا غادي نهضروا على الكوتيزاسيون مينيمال في حاله ما الشركه ما عندهاش حتى شي ربح، يعني كانت ديفيسيتير ولا قل من 0 درهم في الربح، هنا كيخصها تخلص لا كوتيزاسيون مينيمال. هنا غادي نحاولوا نشوفوا لي زيتاب بور لا كرياسيون ديال سارل. اول مرحله ولا اول وثيقه كنبداو بها فاش غادي نبغيو نكريو الشركه ديالنا سارل هي كيخصنا نجيبو سيرتيفيكا نيجاتيف. شنو هي هاد السيرتيفيكا؟ هي واحد الورقه
اللي كتعطينا ولا اللي كتديفيني لينا السميه ديال الشركه. كيفاش ممكن انه ناخذ هذا السيرتيفيكا نيجاتيف؟ اول حاجه هو انه كيخصنا نعمرو واحد لا دوموند كما غادي نشوفوا معنا هنا. كما كتشوفوا هنا لا دوموند دو دينوميناسيون كوميرسيال. هاد لا دوموند اول حاجه كنديروها فيها هي كنحاولوا نقترحوا 3 السميات للشركه ديالنا. علاش 3 السميات؟ لانه فاش كنديو الفورميلار لومبيك الاداره الوصيه على السميه هذه كتحاول تشوف السميه الاولى كتفيريفيها في لا باز دي دوني ديالها. الا ما كانتش يعني كتعطيها لنا، في حاله كانت كدوز للسميه الثانيه المقترح الثاني، في حاله ما كانتش ولا كانت حتى هي كدوز للسميه الثالثه. يعني في حاله ما تيكون عندنا هاد السميات ديجا كاينين بثلاثه كيكون عندنا الحق انه نعاودو ندفعوا هاد الطلب بثلاثه سميات اخرين جداد على حسب الاولويه اللي بغيت. يعني بغيت سوسيتي اكس هي السميه اللي بغيت الاولى، يعني كنحطها هي الاولى. في لا فورم جوريديك يعني هنايا فاش كنهضروا على لو تيب سارل دونك غادي نكوشي على لا بارتي سارل. هنا لا فيل يعني كندير السميه ديال لا فيل ديالي. في لاكتيفيتي كوميرسيال كنحاول نكتب يعني لاكتيفيتي سوا يعني شنو هي لاكتيفيتي اللي بغيت ندير، طرافو ديفير مثلا ولا ريستورون ولا. هنا شوازير اون سيكسيون دو ا ا يو ليست اون انكس. ها هي اللي غادي نشوفوها هنايا. يعني غادي نحاولوا نختاروا اين سيكتور فين داخله هاد لاكتيفيتي ديالنا من بين هادو. لا سيكسيون اللي كاينه فيها كنهزو الرقم ديالها وكنحطوه عندنا هنا في هاد الخانه. من طبيعه الحال هنايا فاش كنهضروا على سال يعني كنهضروا على بيرسون مورال، يعني غادي نعمروا هاد لابارتي هادي وماشي بيرسون فيزيك. كنكتبوا السميه اللي قلنا وكنعمروا لي زانفورماسيون اللي رسي مازال ما عندناش، نيميرو التليفون والايميل ديالنا والادريس ديال السيد اللي حط لا دوموند. هنا مباشره كنحطوا لي بياج جوانت، يعني غادي نحطوا معاها فوتوكوبي ديال لاكارت ناسيونال ولا سيناتور. هنا عندنا بينيفيسيير ولا دوموندور. في الحاله فاش تيكون مول الشركه هو في حد ذاته اللي حط هذيك لا دوموندور يعني هو لو بينيفيسيير. في حاله ما كلف شي حد اخر كيحط لا دوموندور لو دوموندور وهنايا السميه والكنيه ديالو ولا دات ولا سيناتور ديالو. دونك هكا كنكون عمرنا لو فورميلير ولا لا دوموند ديال سيرتيفيكا نيجاتيف وكنجوانيو معاها كوبي ديال لاكارت ناسيونال. هنا شنو هما الادارات اللي مكلفين بهاد السيرتيفيكا؟ الاداره الوصيه اللي مكلفه بها هي لوفيس ماروكان دو لا بروبريتي اندستريال اي كوميرسيال ولا اللي معروفه بلومبيك. يعني عندهم كنلتاجئوا باش ناخذوا هذا الفورميلير هذا، ولا كناخذوا في لو سيت ديالهم، ولا غادي تلقاوه من بعد في لاشين في الديسكريبسيون ديال لاشين يوتيوب ديالنا، ولا كنديو هاد لي دوكيومون للسونتر ريجيونال دانفستيسمون سيري. بالنسبه لي فري يعني باش ناخذوا هاد السميه عندنا، سواء الا حطينا لو ديبو فيزيك ديال لو دوسي يعني الا ديناه بيدينا كنخلصوا عليه 230 درهم، وإلا تسجلنا اون لين في لو سيت ويب ديال لومبيك كنخلصوا 162 درهم. ليطاب الثانيه اللي كتكون عندنا من بعد ما كنحصلوا على السميه ديال الشركه ديالنا، كيخصنا في هذه الحاله نخدموا على لي ستاتيو وعلى البي في ديال لاسامبلي جينيرال وعلى الكونطرا دو باي. غادي نوريكم هنا واحد الموديل ديال لي ستاتيو اللي كنحاولوا نحددوا فيه نكتبوا فيه السميه ديال الشركه، لو سيج ديالها، الكابيتال، لي زابور ديال لي زاسوسيي اللي تيكون عندنا، ولي زوبجيكتيف بيان سور ديال هاد الشركه هادي شنو غادي دير. وغادي تلقاو لو ستاتيو حتى هو هاد لو موديل غادي تلقاو في الديسكريبسيون في لاشين ان شاء الله. هنا تيكون عندنا المحضر ديال الجمع العام التأسيسي ديال الشركه، وهنا تيكون عندنا الكونطرا دو باي ولا عقد بالكراء مع السيد اللي حنا خدينا من عنده المحل. كناخد هاد لي 3 بياس هادو كنحاول نديرهم في 5 ديال لي زيكزامبلير وكنسنيهم وكنليغاليزيهم.
5 هاد لي زيكزامبلير غادي نشوفو علاش، حيت من بعد كل وثيقة ولا كل كوبي كنحطوها في واحد لادمينستراسيون. ليطاب الثالثة اللي هي لونغيجسترومون. شنو هو لونغيجسترومون؟ يعني انه كيخصنا نونغيجستريو هادوك لي ستاتيو البي في والكونطرا دو باي فين؟ في دار الضريبة، وبالضبط في السيرفيس دونغيجسترومون اي تامبر ولا لاغاف ديال دار الضريبة. شنو هما لي دوكيومون اللي غادي نونغيجستري؟ اول حاجه تيكون عندنا ستاتيو، يعني ستاتيو ما كنخلص عليه في هذه الحاله والو من 2018، يعني ولا غراتوي. البي في ديال لاسومبلي جينيرال كنخلص عليه 200 درهم زائد 20 درهم على كل ورقه، يعني 200 درهم كانوا فيه 3 الأوراق، يعني 60 درهم 4 الأوراق 80 درهم وهكذا. العقد بالكراء حتى هو كنخلص عليه 200 درهم و20 درهم على كل ورقه كتزاد، وهذا الشيء فاش تيكون فاش كتكون الكونطرا دو باي قل من 10 سنين، يعني المده اللي فيها قل من 10 سنوات. في الحاله اللي كتكون عندنا كونطرا دو باي اكثر من 10 سنوات ولا مفتوحه، هنا كيولي حساب اخر اللي كنقدروا نشوفوه مع مصلحه الضرائب. المرحله الرابعه، في هذه المرحله هذه من بعد ما كنونجستري لي ستاتيو لي بي في والكونطرا دو باي وكتكون عندي السميه ديال الشركه، كيخصني لا دوموند ديال لاتيستاسيون على تاكس بروفيسيونيل ولا لا باتونت. كيفاش كندير هاد لا دوموند ولا كيفاش كتكون عندي هاد لاتيستاسيون؟ اول حاجه هو انه كيخصني نعمر واحد الفورمولير اللي هو في حد ذاته دوموند، واللي غادي نشوفوه دابا. كما كتشوفوه ها هو عندنا النموذج. يعني اول حاجه كنديروها هنايا ليدونتيفيون فيسكال، بطبيعه الحال هو اللي كنقلبوا عليه، يعني مازال ما عندناش. كنكتبوا السميه والكنيه ديالنا ولا سميه الشركه، المقر ديالها ولا فين كنزاولوا هذاك النشاط، سيج سوسيال، لاكتيفيتي، وهنا كنديروا لا دات ديال البدايه ديال النشاط ديالنا. الريجستر دو كوميرس مازال ما عندناش. هنايا نيميرو دو كارت ناسيونال، وهنايا نيميرو ديدونتيفيكاسيون على تاكس بروفيسيونيل مازال ما عندناش. لي سي هو عندنا وكيكون في ديك سيرتيفيكا نيجاتيف اللي جبنا النهار الاول، كنكتبوه هنا التليفون والفاكس والايميل. هنايا لوبجي دو لا دوموند، يعني كرياسيون دون بيرسون فيزيك او مورال، كنحاولوا نكوشيو عليها. هنايا كنشوفوا لي بياس اجواندر، هنا كنهضروا من طبيعه الحال على بيرسون مورال، وغادي نشوفوا لي بياس اللي كيتجمعوا مع هاد لا دوموند هذه. وكنجي لتحت كنكتب المكان والتاريخ والكاليتي ديال هذاك السيد اللي سنا جيرونس ولا سينياتور ديالو. بالنسبه فاش من بعد ما كنعمر هاد لا دوموند هادي ولا هاد لو فورمولير، كنجمع معاه واحد المجموعه ديال الوثائق، اللي هي اول وثيقه فيها كاينه الكونطرا دو باي ليغاليزي اي انغيستري، وحده من هادوك لي فوتوكوبي اللي درنا لي دوكيومون اللي هضرنا عليهم قبيلات. عندنا ستاتيو انغيستري واحد الكوبي منه، واحد الكوبي من لا كارت ناسيونال، واحد الكوبي من البروسي فيربال de nomination du gérant s'il n'est pas nommé dans les statuts. هنايا في حالة ما حددناش لا جيرونس لما تعطات في لي ستاتيو ديالنا، يعني كنحاولوا نوجدوا واحد البروسي فيربال. دونك فاش كنجمع هاد الوثائق هادي مباشرة كنديها لدار الضريبة في نفس المصلحة اللي خدينا منها ولا اللي درنا فيها لونغيسترومون ديالنا. دابا غادي نشوفوا المرحلة الخامسة واللي كنديروا فيها لا دوموند ديال لاتيستاسيون دانسكريبسيون او ريجستر دو كوميرس ولا ما يسمى بالسجل التجاري. فين كنجيبوا هذا السجل التجاري؟ كنجيبوه من المحكمة التجارية في البلايص اللي كتكون فيهم المحكمة التجارية، ولا في المحكمة الابتدائية في الأماكن اللي ما كتواجدش فيهم المحكمة التجارية. لي بياس ولا لي دوكيومون اللي غادي نحتاجهم باش تكون عندي لو ريجستر دو كوميرس، عندنا جوج الانواع ديال لي دوكيومون. عندنا النوع الاول هو بياس بور ديبو، يعني اللي كنديبوزيهم واللي تيكون فيهم دو كوبي دي ستاتيو انغيستري و دو كوبي دو بي في ديال لاسامبلي جينيرال انغيستري.
وعندنا لي بيس التانيين اللي هما ديال لي ماتريكولاسيون اللي كيكون فيها واحد الكوبي ديال لاتيستاسيون دانسكريبسيون على تاكس بروفيسيونيل اللي جبناها، و دو كوبي من فوتوكوبي د لا كارت ناسيونال، وواحد الديكلاراسيون سيني اي ليغاليزي اون 3 زيكزومبلير اللي غادي تلقاوه حتى هو في الديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. كما كتشوفوا هنا عندنا ليكزومبلير ولا لو موديل ديال ديكلاراسيون دي ماتريكولاسيون. غادي نشوفوا كيفاش كنعمروه، يعني كنكتبوا السميه والكنيه ديالنا هنايا. بالنسبه لهاد الخانات كتكون ريزيرفي للمحكمه. كنجيو مباشره للصفحه الثانيه كنحاولوا نعمروا فيها المعلومات الشخصيه ديالنا. في هاد الفوق ريجيم ماتريمونيال دو كوميرسون اترونجي، هنايا كنهضروا على شي واحد يعني شي اجنبي. هنا كنحاولوا نكملوا لي زانفورماسيون ديالنا كاملين، وكندير بيس برودويت يعني 3 د لي بيس، كنسنيو كنليغاليزيو هنايا وكنكتبوا السميه ديالنا والتاريخ والمكان. زائد انه في هاد لي دوكيومون ديال لي ماتريكولاسيون كنزيد معاهم واحد سيرتيفيكا نيجاتيف اللي ما كتجاوزش يعني المده ديالها سنه. بالنسبه لي فخي يعني كتكون عندنا واحد 200 درهم بالنسبه لي بياس اللي حطينا في لو ديبو، وواحد 150 درهم بالنسبه لي بياس اللي حطينا في لي ماتريكولاسيون، يعني 350 درهم كتكلف لينا هاد المرحله هذه. المرحله السادسه واللي كناخذوا منها لو بيلتان ديال ليدونتيفيكاسيون فيسكال. شنو هما لي دوكيومون اللي كنحتاجو في هذه المرحله هذه؟ اول حاجه كيخصنا نعمروا لو فورميلير اللي هو في حد ذاته دوموند ديال البيلتان د نوتيفيكاسيون. هاد لا دوموند ها هي كما كتشوفوها، يعني كنحاولوا حتى هي نعمروا فيها لي زانفورماسيون ديالنا وديال الشركه ديالنا، نون برينون دوميسيل فيسكال، ليدونتيفيكاسيون فيسكال اللي ديجا خدينا، و لي سي او، او نيميرو د لا كارت ناسيونال، او التليفون، او الايميل. هنايا كنهضروا من طبيعه الحال على نوفيل اونتربريز، ما كنهضروش على اونتربريز اكزيستانت. دونك هادو هما لي دوكيومون اللي كيخصو يمشيو مع هاد لا دوموند هادي. لا سيناتور من طبيعه الحال ولا كاليتي ديال السيد اللي سنا. بالنسبه للوثائق الاخرى كتكون عندنا واحد لا كوبي ديال سيرتيفيكا دانسكريبسيون او ريجستر دو كوميرس، وكتكون عندنا واحد ديكلاراسيون ديكزيستونس اللي كنجمعوها مع هاد الوثائق هادو باش ناخدو البيلتان ديدونتيفيكاسيون فيسكال ديالنا، واللي غادي نشوفوها حتى هي دابا. هذا هو ليكزومبل ديالها، يعني نفس الشيء كنعمرو لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالنا هنايا الفوق. ليدونتيفيكاسيون على تاكس بروفيسيونيل عندنا، لافيلياسيون على سينيسيس مازال ما عندناش، لو ريجستر دو كوميرس عندنا، المدينه عندنا، لا فورم جيريديك سارل، ناسيوناليتي يعني الجنسيه ديالنا، دوميسيل فيسكال ديال ليتابليسمون فين كيتواجد، البروفيسيون ولا لاكتيفيتي برينسيبال اللي درنا ولا اللي بنينا عليه الشركه ديالنا، التليفون والفاكس. هنا ريجيم دامبوزيسيون. في هاد لابارتي هادي عندنا جوج حلول، سواء كيخصنا نجتهدوا نقلبوا يعني على لو ريجيم دامبوزيسيون ديال لاكتيفيتي اللي درنا، يعني كنقلبوا على هذيك لاكتيفيتي ديالنا اين ريجيم دامبوزيسيون كيتطبق عليها. الا شفنا هنايا عندنا ليير، يعني سواء كنطبقوا عليه ريزولتا نيت ريال ولا اوبسيون ريزولتا نيت سامبليفيي ولا اوبسيون او فورفي. وفي لا تي في هنايا كنشوفوا لاجستمون كما قلنا هنايا كنشوفوا لوبسيون الاولى سواء كنجتهدوا كنقلبوا اين ريجيم كيتطبق على لاكتيفيتي اللي عندنا في الشركه، ولا لوبسيون الثانيه هو انه كنستاشروا مع لو كونطابل ديالنا. في هذه الحاله هو كيعطينا اين شوا في هادو غادي نديرو. هنا كنكملوا المعلومات الشخصيه ديال الشركه، ولتحت من طبيعه الحال دائما يعني كنسني بلا كاليتي ديالي والمكان والتاريخ. دونك هادو هما لي دوكيومون 3 بياس يعني كيتجمعوا هنايا في هاد الحاله، وكنديبوزيوهم حتى هما في دار الضريبه باش انه كناخذ لو بيلتان
ليدونتيفيكاسيون فيسكال ديالي. ليطاب السابعة واللي هي لا بوبليكاسيون. من بعد ما كناخد هاد الوثائق كاملة يعني كخصني ندير الإشهار في الجريدة الرسمية، وكنخلص عليه 400 درهم، زائد انه كندير واحد البوبليكاسيون في اي جريده اخرى كنختارها، وديك الساعات الثمن على حسب كل جريده والثمن اللي كدير. بالنسبه للمرحله الثامنه اللي هي لافيلياسيون على سي ان اس اس، هنا باش كتكون ولا كان التسجيل في الضمان الاجتماعي. اول حاجه دائما يعني تيكون عندي واحد الفورميلير كنعمرو كيكون خاص بهذيك الاداره، دوموند دافيلياسيون، اللي هو هذا اللي كنشوفوه امامنا، يعني كيكونوا فيه معلومات حول المشغل، وتيكون عندنا معلومات حول الممثل القانوني ديال هذيك الشركه. وهنايا التزام بالتصريح بالمأجورين، يعني كيحاول يلتزم الشخص القانوني بالمأجورين ولا بالتصريح ديال المستخدمين اللي عنده. هنا في الأسفل في هذا الجدول كنشوف الوثائق اللازمة للانخراط على حسب كل شركة مجهولة الاسم، شركة الأسهم. هنا عندنا كما هضرنا على شركة ذات مسؤولية محدودة ولا ذات الشريك الوحيد. هاهما لي دوكيمون اللي كيخصو مع هاد لا دوموند هادي، يعني كوبي ديال سيرتيفيكا دانسكريبسيون على باتونت، و كوبي من سيرتيفيكا دانسكريبسيون على روجستر دو كوميرس، و كوبي من لا سي ان ديال الريسبونسابل ولا المسؤول القانوني على الشركة ديالها. هنا كنكون وصلنا لنهاية الحصة التكوينية ديالنا، واللي كنقدموها في إطار برنامج تحسين الدخل والإدماج الاقتصادي للشباب، مقدم من طرف المبادرة الوطنية للتنمية البشرية بشراكة مع برنامج إبداع. هذا البرنامج اللي كيستهدف الشباب حاملي المشاريع اللي في عمرهم من 18 حتى 34 سنة، واللي كيتواجدوا بمدينة مراكش ولا في إقليم الحوز. الدعم عبارة عن دعم تقني ودعم مالي. الدعم المالي كيوصل فيه الشاب حامل المشروع حتى 100 ألف درهم في حالة كان بوحدو في المشروع، ولا 200 ألف درهم في حالة كانوا جوج شركاء في المشروع. والدعم التقني اللي هو عبارة عن واحد المواكبة كتكون من عام حتى لعامين. وباش تعرفوا على المزيد من المعلومات على البرنامج، ممكن أنه تقلبوا في لي ريزو سوسيو ديال إبداع ولا على الموقع الإلكتروني www.ibda.africa. وبالنسبه للوثائق اللي شفنا في الحصه التكوينيه ديالنا ممكن تلقاوهم في الديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو هذه. كنعطيكم موعد مع الحصه التكوينيه الماجيه ان شاء الله، والسلام عليكم.